يا لغتي عربية حسبي بأنك منطقي وبياني، عربية قلبي وروحي أحرفي ولساني، عربية بسم الله الرحمن الرحيم. عبارات يقدمها الطالب لمعلمه. يعني اليوم سندرس بعض العبارات التي يقدمها الطالب لمعلمه. عندما يحاور المعلم فيستعمل هذه العبارات. مثلا يقول له: كيف حالكم يا معلمنا؟ كيف حالكم يا معلمنا؟ والأستاذ يرد عليه ويقول له: على ما يرام والحمد لله، أي على ما يقصد، حالي على ما يقصد، كما كنت أريد أن أعيش حياة جيدة وطيبة، نفس الشيء الله تعالى يحييني حياة جيدة، فيقول على ما يرام والحمد لله، يعني معمول پر ہے. نرجو أن تكونوا بخير يا معلمنا. نرجو أي نأمل أن تكونوا بخير يا معلمنا. أشكركم على مشاعركم الطيبة. المشاعر هي الإحساسات، فيقول أشكركم على مشاعركم أي على إحساساتكم الطيبة. نأمل أن تكونوا على أحسن حال، نفس الجملة نرجو، فهنا يغير الأسلوب ويقول نأمل أن تكونوا على أحسن حال. جزاكم الله خيرا على حسن أخلاقكم. طبتم وطاب ممشاكم إلينا. طبتم أي كنتم في حالة طيبة، وطاب ممشاكم إلينا. طاب ممشاكم، ممشاكم بمعنى مجيئكم إلينا. بوركتم وجزيتم خيرا. بوركتم أي بارك الله فيكم، وجزيتم خيرا أي جزاكم الله خيرا. لقد اشتقنا إليكم كثيرا. لقد اشتقنا إليكم كثيرا. طالب يقول لأستاذه: لقد اشتقنا إليكم كثيرا. الاشتياق هو اللهفة والشوق لأحد. عندما يشتاق أحدا لشخص يذكره دائما فيقول له: اشتقت لك. فالطالب يقول لأستاذه: لقد اشتقنا إليكم كثيرا. المعلم: وأنا كذلك اشتقت إليكم كثيرا، أي كنت أذكركم كثيرا. افتقدناكم كثيرا يا معلمنا. افتقدناكم أي يعني غبتم عنا وابتعدتم عنا، ما وجدناكم منذ فترة يا معلمنا. ف يعني بحيث يغيب منك أحد وأنت تنتظره، هذا يسمى الافتقاد. فيقول: افتقدناكم كثيرا يا معلمنا. أستاذ يقول: هذا من طيب أخلاقكم، هذا من طيب أخلاقكم. طيب، لقد طالت غيبتكم عنا، فنرجو أن يكون السبب خيرا. نعم، كنت مسافرا. نفس التعبير السابق، افتقدناكم كثيرا. الآن يقول يغيره قليلا ليقول: لقد طالت غيبتكم عنا، غيابكم طال عنا، غبتم كثيرا، فنرجو أن يكون السبب خيرا. السبب الذي تأخرتم لأجله، أو عفوا غبتم لأجله، وهو نرجو أن يكون خيرا. فالمعلم يقول: نعم، كنت مسافرا، كنت مسافرا. طيب، والباقي إن شاء الله تعالى نكمل في الدرس المقبل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.